فقصوني فقصوني فقصوني. علاش يفقسوك؟ ما عندهمش connexion. عندهم ديال 2 دريال ولا 3 دريال؟ ويلي، غتنوض شهود وتبقى تعطيك العصير. شكون اللي غيعطيني العصير؟ شهود. شكون شهود؟ اللي كنت طلعتها دابا عاد وهبطت حيت ما عندهاش connexion. من اي بلد هذا؟ مدينة مراكش الغالية. لا، ما تنعرفهمش، تنعرف غير صوفيا في الطالوني، ما تعرف حتى قوي. يلا عطاني بديت كان حبي، بديت كي داير. واش انا كنعرف شي واحد من دوك الناس؟ ما تعرفهمش أنا. Bien sûr، حتى انا كنعرفك غير انت يا خويا، زيد عليا. غير واحد الصديق والعزيز، تنعرف نوفل، تنعرف صوفيا طالوني، والباقي تقليد. مجرمة. لا لا لا، شوف صوفيا صوفيا. انا ما تأنتنيش. اه. انا ما تأنتنيش. غبرت وجيت لقيت كتبتي. لا، انا ما تأنتنيش. لا، دابا واخا ما غاديش انت دابا غير جاوبني، واش غبرت ورجعت ولقيت كتبتي؟ كتبت شنو كنت ندير انايا؟ لا، ماشي ضروري تكون تبتي زعما راك كدير شي حاجة خايبه، ولكن تبتي زعما بحال الا صافي، زعما ترجلتي من الاخر. C'est quoi ce اه. C'est quoi ce truc là؟ انا علاش غنتبدل؟ اذا ما تبدلتيش يعني عادي، نقدر نهضر معاك بالتالي، نقدر نهضر معاك بالمذكر، داكشي اللي غيجي باللسان. لا، المؤنث jamais été مؤنث. D'accord، واخا. شنو المشكل هضرت معاك بالمؤنث؟ ما عمرك هضرتي معايا بالمؤنث. هو دابا ما هضرتش معاك بالمؤنث. لا، هضرت معايا قلتي واحد الكلمة مؤنث، انا ماشي مؤنث. شنو قلت بالمؤنث؟ غبرتي، شنو هي غبرتي؟ غبرتي على تيقولوها البنت ولا تيقولوها الراجل؟ لا، تتقول غبرت ماشي غبرتي. لا، اذا انت اللي غلط. غبرتي، فين غبرتي؟ لا، انت اللي غلطه صوفيا ولا؟ D'accord، واخا، حنا غادي نسولو دابا البنات، واش غادي نقول لك فين غبرت ولا فين غبرتي؟ فين غبرت؟ جاوبوني. لا، فين غبرت انا، فين غبرتي انت؟ اه OK، يلا عندك الكلام صح. ايوا، على سلامتك هيا. راه توحشناك صوفيا. لا، اسمح لي، ما تهضرش معايا بالمؤنث. توحشناك سي نوفل. هكذا كي توحشك الخير اخويا، ويلي شحال عزيز عليا النفاق. يعطيك القرينة ان شاء الله. الله يعطيك لك نتايا. ها هما تيقولوا غبرتي، شوف راه وقفتها لك، ها فين غبرتي. اه OK. كيكتبوها، انت ما كتفهمش العربي، ما كتعرفش الكتابات العربية ياك؟ لا، تنقرا العربيه، ما نقراش الدارجه، ما نقراهاش. شوف، نقرا les commentaires ولا لا؟ لا، ما بغيتش نقرا، ما خصنيش بهم. حيت عرفتهم غيقرصوك ياك؟ غنسد على مك في دار امك، يلا سير تقوي. لا لا، ما تقلقش ما تقلقش. قول كي داير؟ لي. لاباس؟ احسن من امك. ياك كنتي جاي، اش غيرك؟ واحد سدو علينا الحدود. اه bon، واش في فرنسا؟ لا، في جهنم. لا، دابا حاليا في فرنسا. ايه، انا في فرنسا. ولكن ولاو تيطلبوا لكم واحد الورقه. لا، خصني واحد l'autorisation، شنو غندير في تركيا وفي دبي؟ واه، هذيك الورقة انا نجيبها لك من دبي ونجيبها لك من تركيا. شوف، هاي شوف، انا نسمعك واحد ال audio انا جبتها لايمن السرحاني. ها انت اسمع، ها انت كاين واحد l'autorisation غنصيفطها لك لفرنسا comme quoi راه جاي لتركيا باش دير شي opération، وغادي نصيفطها لك وحتى ديال دبي. ها انت اسمع اسمع اسمع. شنو غتجيب لي الورقه؟ اش غندير opération عندك؟ غنجي نركب الحمل ولا اش غنركب؟ لا، l'autorisation غير باش تجي لتركيا. يلا OK، سمح ليا. ولكن انت ملي غادي تجي لتركيا ما دير والو، يعني غادي تجي في تركيا ماشي شغلهم، يعني هذيك l'autorisation كتوريها لهم غير في سميتو في المغرب، في فرنسا. صافي، ترسلها لي غدا. غدا نصيفطها لك حبي، صيفط لي غير السمية والكنية وال numéro ديال ال passeport. C'est bon. ديالك وديال صحابك اللي معاك. حنا غنكونوا ثلاثه. صيفط لي سمياتهم وكنياتهم. رانا ديما تيجيو عندي من فرنسا، كنصيفط لهم l'autorisation comme quoi راه جايين يديروا عندي شي حاجه. كنا حاجزين، حجزت ال Four Seasons، حجزت كل شيء. قلتيها لي، راه شفت كل شيء، قلتيها لي. ولكن اخر لحظه، même انا عندي من هنايا نمشي l'aéroport، تيقول لي فين غادي ولا فين غادي. وانا شحال من وحده رجعوها حيت ما تواصلتش معايا وما قلتهاش ليا حتى الاخر مره. قالت لي صوفيا راك بحال دابا غير البارح، اليوم كانوا جايين واحد جوج، يلا صيفط لهم l'autorisation، جايين غدا من فرنسا، كاوريات، غدا غادي يجيو، لانه ملي وصلوا للمطار قالوا لهم اش غديروا في تركيا؟ ياك قول لي ياك tout va bien عندك؟ الحمد لله. لا لا، الحمد لله، نحمد الله ونشكره. ça va. ولاو بداو كيزيروا شويه، ولاو مثلا كيحبسوا مع 8 وكيبداو مع 10 الصباح. واش باقا عندك ديك l'appartement اللي هضرنا على ديك المره؟ مازال لا. شوف، غنهضر معك في واحد الموضوع اخر غير عاجبك الحال. ماشي في ال شوف، منين نقطعوا ال live ونعيط لك ونهضروا في واحد الموضوع زوين. صافي، c'est bon، يلا نسلم عليك. يلا كملت العشاء ديالي، الناس راه باقي تاخذوا عندي ال digestif. يلا سير، الله يسهل عليك. نطايتو غدا في الصباح، لحقاش بغيت ديك l'appartement اللي قلتي عليها، بغيت سميتو نهضروا. انا نضرب في الواتساب حبي. يلا سير، الله يسهل عليك، يلا. راك عزيز وغالي. ربي يخليك اخويا، حتى انت. تنموت عليك صوفيا، قسما بالله. ربي يخليك حبي والله. خلي دار امك. يلا bye. سبحان الله مبدل الاحوال. يا ربي، الله يا ربي تخليني في صباغتي، يا ربي تخليني في صباغتي، هادشي اللي نقدر نقول. سير جيب لي البرا والقطعاتك، بغيت نخيط هاد الفم. لا لا، ما كاين اللي غيديرها بيا، انا باقي ما خلقتش قوات اللي غيديرها بيا. اشنو؟ شكون غيديرها بيا؟ من اي ناحيه؟ تصدمت، ولكن ما عادش اللي يديرها بيا. انايا انا الوحيده اللي ما كنتبدلش، انا الزامل وغنبقى زامل وما عمري غنتبدل. واخا ربي عطاني ما غاديش نصور لكم والله، ونفتح لكم ال coffre-fort اللي عندي في الدار حتى تهربوا، خليونا ساكتين. ولكن راه انا صوفيا كناكل ونخرا، كنوض مع 6 ديال الصباح باش نخدم. سكتوا سكتوا، خليونا ساكتين. اويلي اويلي. Tu vas faire un live? Non, il m'a appelé, je vais répondre. Je peux pas ne pas répondre. Sophia? Oui, Sophia. الو. الو. شخبارك؟ ما خفت اختي نهضر معاك بشي اسلوب وما يعجبكش الحال حتى انت. لا انا ما فهمتش اش واقع، بان لي سام والناس كيصيفطوا لي الفيديو وبيني وبينك غير الخير والاحسان، فين عمرنا حنا تخاصمنا؟ اش واقع؟ واش واقع شي مشكل؟ لا والو، ما وقع والو. مضاربين وخاصمين. لا انا ما كندابش وما كنتخاصمش ابدا. لا انا غير ما نبغيش، انا ما كنتغيرش. لا انت عمرك ما تغيرتي، وانا شفتك وجها لوجه. غير يصحب ليا واقع شي مشكل وتخلعت، قلت لك ما منوضينها ولا شي حاجه. لا انا عمري ما غنوضها مع شي واحد، انا معروف عليا التواضع. انت ماشي غتنوضها، انت كتجيب بنادم face عمرك. انا بغيت يا ربي قول شتي واخا ترزقني الملاير، بغيت يا ربي عمري ما نبدل هاد الكسوه. شتي هادي 3 سنين وهي عندي. الواحد يبقى في صباغته. شنو قلتي؟ الواحد يبقى ديما في صباغته، الواحد يبقى. الله يرحم لك الله يرحم لك الوالدين على هاد الكلمه. انا كندعي يا سيدي ربي عمري نتبدل، وديما هاد الناس كيما تيشوفوني هكذا ديما يشوفوني هكذا. واخا اسمح لي عافاك واحد المشكل ما فهمتش، اسمح لي عافاك، انا ملي ما نقولش شي كلمه كملها نتايا، واخا الله يسهل عليك. الله يخليكم الناس داخلين كتفرجوا، كاينين 11000 كا. شنو اللي علاش كتضلوا تكتبوا زامل زامل؟ واش فينا هو المشكل؟ واش زعما كاين شي مشكل؟ انا ما تعايرونيش. شوفي انا ما تعايرونيش، انا غنقول لك علاش. اشرح لي. لانه انا عارفين بانه هما الناس اللي متابعيني شي 12 K كلهم عارفين بانني انا زامل. وعلاش كيكتبوها؟ انا خصني نفهم. هما عارفين علاش يكتبوها، سيري سولهم ويقولوا لك علاش يكتبوها. راه ما تكتبوهاش عليا، راه انا الناس عارفيني زامل، وديما كنعترف لهم بانني زامل، وعارفيني انا ما كنكذبش عليهم وما كنافقهمش. شوف عمر شي حد طلع في انستغرام وكان واقعي وحقيقي بحالك. نقول لك شي حاجه، شي قضيه، هو نحمد الله ونشكره. بزاف الناس معايا هذا الموضوع دايوغ اليوم قلقني بزاف، وهضرت مع واحد السيد كنعرفو، انا عارفه homo كاذب على البشريه كامله، كيتصاحب مع البنات وكيتفلى عليهم وكيواعدهم بالجواج ما كيوقع والو، وهو كيموت على شي حاجه سميتها الرجال. Je le connais en personne، وديما déprimé وباغي يموت. قلت ليه شوف من حدك كتكذب على راسك وكتكذب على بنات الناس وكتكذب على الناس وكاتب على المجتمع، وغير بينك وبين راسك اعترف لراسك بانك oui انا ما كنبغيش البنات كنبغي الرجال، وعيش حياتك غتحس بالراحه. راه هادشي اللي واقع. شنو ما زعما شنو تمشي تموت ولا شنو؟ صافي الحياه تستمر ماشي مشكل. وما كرهتكش تقول لهم هكا، ان الواحد il doit assumer. صافي خاصكم تاسوميو الاختلاف ديالكم الا كان عندكم شي اختلاف. الله يسهل عليكم، بركه من السبان زامل قحبه صافي. ومن بعد الا ما كيعجبكمش شي حد ما تبقاوش تتبعوه. اش وصلك يا صوفيا؟ شوفي غادي نوريك واحد الحاجه وانت غادي تجاوبيني. واخا avec plaisir. انا صام عزيز عليا. Bien sûr انا كنحترمو عزيز عليا. قول لي. سمعي. شوف اسمع بالله، شوف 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 الرجوله ولا على الرجوله قحبونا ماشي رجوله. اسمح لي la batterie. الو ماما. ويلي على الرجوله. Message مفهوم. Oui غتسوليني السؤال. ما كرهتش. وسولي غير سولي غير سولي. انت حيت زعما بدات زعما مع كبيره قلت زعما حشومه كي غنسول انت لوبيا. لا زامل. واخا لوبيا ونص. ايوا ها انت يا اختي اشنو غيديو منك؟ ها انت قلتي لوبيا اش غنقصوا منك؟ Je les emmerde انايا. واخا سمعتي ال message؟ سمعتو هو بودني، سمعت كلشي واضح. ياك طلع معايا صاب دابا كنحتارمو. انا مع انا يلا حليت التليفون بان لي la vidéo، دخلت لقيت سام كيقول لك بالسلامه. OK طلع معايا قلت ليه غبرتي، قال لي ما تأنتنيش. ما تأنتنيش اخويا، اش بدلك من ذاك العهد لدابا؟ اش بدلك وفين انتك؟ فين غبرتي؟ تنقولوها عادي او لا؟ حيت الربا انا نقول لك دابا حنا انا نقول وهنايا شوف الطريقه باش كيهضر معايا، انا وما هضرتش بهذه الطريقه. شوف كيفاش كيهضر. عندي 54 54 سنه. Non ايوا راكي شفتي الانستغرام ديالي؟ عندي 54 راه كتبان في التصاور. انا نوريك التصاور كتبان تبارك. Auteur و designer بديت من اقسم بالله الا مبنت على صوتها. يلا وكنهضر معاه بكل انوثه. Oui c'est vrai c'est vrai. كنت كنهضر معاه بكل انوثه وسولته قلت لي الرجوله، قال لي قحبونه، وقال لي سولني قلت لي شنو، قال لي لا لوبيا ونص وزامل وما نعرفش شنو هو براسو قالها. ودابا طلعتو تفوح عليا، انا ما تفوحش عليا. كل واحد انا كصديق ما غاديش نتغير. انا ما كنتغيرش الصراحه. انا je sais انا درت معاك قلت لك فين غبرتي. فين غبرتي؟ لا تنقولوها للراجل وتنقولوها للبنت. هو من الشرق. انا نقول لك، شوف، اسمع لي، مثلا أنا في الرباط، غير اسمع لي عافاك، عطيني دقيقه. في الرباط كيقولوا للراجل انتي. تخيل معايا، راه كاينين شي مناطق في المغرب الكسرة ولا الضمة ولا الشكل كيتغير. دابا في الرباط ملي كتبغي تقول لشي راجل انت، ما كيقولوش انت، كيقولوا انتي للمؤنث والمذكر. دابا انايا انا ما دابا كندافعش أنايا على الراي ديالي. قلت ليه فين غبرتي، واش انتو ولا؟ حنا كنقولها عادي، فين غبرتي كتقال للراجل ولا المراه، هو يمكن ما ويلي، فين غبرتي اخويا، فين غبرتي اختي. هو ما بحال بحال. فهمهاش هكا. ولكن ما تقولش ليا non، ما تأنتنيش وانت بفمك تتقول انا زامل ونص. ولكن انا ce que je sais de lui، شوف انت بعدا اسمع لي نقول لك، راه ماشي حيتاش كاينين 15,000 وانا من غدي تسد انستغرام ما عندي حتى شي مشكل. ما كنعيش بانستغرام، مقصرين به ومدوزين به الوقت وكنستافدوا منه وكنحاولوا ننفعوا به ونديروا فيديوهات زوينين. انا طلعت معاك بكل صراحه، بالضبط انت عزيز عليا وانت عارف، تغدينا ensemble وكانت من بنتي وماما، واحد الوقيته زوينة دوزناها بالقلب على القلب، بلا ما باغا منك والو، ما باغي مني والو. واش عمر تجمعنا في شي سواري دعار الله والناس كيشوفوا فينا؟ عمري تلاقيت بك في شي سواري ولا في شي جلسه ولا في شي حاجه؟ احنا تلاقينا مرة واحدة حبي في restaurant اللي كاين ديال الحوت في طنجه. عاش؟ بالنهار، انت وماماك وانا. Donc انا ما واشراف. بيني وبينك حتى شي حاجه، زعما يقولوا حكا تلاقينا في تركيا، انا راه عمري ما شفتك في لا، تلاقينا في طنجه. Voilà، مزيان. Donc انا هاد التدخل اللي باغا ندير غير حيت انت عزيز عليا وسام عزيز عليا. سام هو واحد المرة قال لي هو ما كيبغيش شي حد يهضر معاه بالمؤنث، فهمتي؟ هو واخا أختي. قال هاك ويه، ولكن في الهضرة ما كيعجبوش هكاك. ولكن انا ما هو هضرتش معاه بالمؤنث. ويه، دابا هو ما فهمش. دابا انا وياك غتقول شي واحد فين غبرتي بالكسرة في التحت، غيسحب ليه يمكن مؤنثه، يمكن فما بحال هكا، parce que هو العربية ديالو اولا موضره. خويا، انت مغربي؟ منين انت؟ انت بالكازا. سولني انا يا راجل، قول لي فين غبرتي، اش تقول عادي. لي؟ عادي. تسنى. عادي جدا، عادي جدا. غتقول لي فين غبرتي، ماشي فين غبرت أو فين غبرت. وانا فاهمك. او فين ولكن غبرت. فهمتك. راه فين غبرت هي انا كنت غابره. فين فهمتك. غبرت ما كايناش فين غبرت في القاموس. اقسم عندنا بالله. قاموس واحد المغاربة كلهم تيقولوها فين غبرتي. ما تقدرش تقول فين غبرت، non. فين غبرت يعني انا فين غبرت، اويلي غبرت، فين غبرت؟ غبرت في الطواليت. ولكن فين غبرتي ماشي فين غبرت. متفقه معاك، هو يمكن ما خداش بهذا الاسلوب. وزيدون وزيدون انا هذا الانستغرام استفدت منه شحال من حاجة حبيبه. Je sais، وانت قديم. شي ملي كان عندي الانستغرام vérifié Je sais، je وكانوا les lives تيوصلوا 100,000. وانا عاقلة شحال من واحد عليهم. شهرته. Je sais. وما ناض قال فيا حتى شي هضره زوينه، وحتى شي واحد ما هضر وشكرني ولا دافع عليا. حرام عليك. دافعت على راسي قلت لهم براسي. بأنك لا لا لا. قلت لهم في live انك عمرك ما قصدتي دير شي مشكل. انت قلت يمكن باش وحده يديزو. وحده من واخا جواد قال انا نهضر عليا. الصراحة ما تبعتش، لا. ايوا ما تبعتيش. اشرف ذكي هضر عليا، هذا سام هضر عليا، شكون اللي هضر عليا؟ حتى شي واحد من غير ساري كول وانت انا وسميره الداودي. انا وسميرة الجملة الداودي. الوحيدة اللي الباقي قلت حتى شي واحد ما هضر عليا. شوف، انا الجملة الوحيدة اللي قلت بانك impossible كنتي قاصد تضر شي حد، لانك انت ما غضرش شي حد. Bien قلت sûr ما بأن غاديش نضر شي حد. كنتي باغي وما عمري غير تقول نوان الحقيقة. نضر شي حد، وما أنا عمري وقع نوان ليا نضر شي حد. اجي نقول لك، انا راه وقع ليا هادشي. انا كان عند راسي غير داويه، لقيت راسي في مشكل كبير. راك عارف الموضوع اللي كان وقع ليا، انا كنت غاداويه على شي حاجة اللي normale ولقيت راسي في مصيبه. هادشي ديال مواقع التواصل الاجتماعي شوية صعيبة بزاف. انا متاكدة ان عمرك ما كنتي قاصد تادي شي حد، ولكن الموضوع راك عارف، مواقع التواصل الاجتماعي صعابين بزاف بزاف وفيهم المشاكل بزاف بزاف. وتشوفي la vérité، نقول لك الحقيقه، انا عجبتيني، كنتي ميكتي على بنادم وحق الله. لا، وهذاك الشيء اللي غادي ندير هذا والله. اخر live ان شاء الله. اه والله، صافي. هذا اخر live، لانه صافي شفت النفاق، وانا صافي، النفاق الاجتماعي ما بارك عنديش عليك. معاه. بارك عليك والله. ما عنديش مع النفاق. نايضه بزاف والروينه. بارك. لا لا لا، شكرا، لا. والله لا. وكنحترمك. شكرا شوف. بزاف. انا ما كاينش شي حد خديت درس. صافي. خديت درس. خديتي درس. خديت وبارك درس. الله يجعل البركه، صافي. عمري ما صحاب لي 100 K تقدر تبدل الصحبه، وما عمري صحاب لي 150 K ترجع الزامل ترجعو راجل. اول ماشي مرة غادي مشكل، نشوفها. راه هي غا 10,000 K وكتبدل بنادم. واش شتي واحد رب المعبود ونوصل 10 المليون ديال المتابعين في الانستغرام وغتبقى انت وانا وأنت. زامل وغنبقى زامل ومخبر العامل وتنهزو كامل، عمري نتبدل. اللي بغاني مرحبا. واللي ما بغانيش واسير الله ينعل طبور امك. سالينا point final. الله يعطيك الستر. شوف عرفتي اش غادي دير؟ خذ لك شي shower هو هذاك. غنمشي نعس اختي. انستغرام. ما تقلقش راسك. شكرا بزاف اختي مايا. انا حاسه بك. شكرا بزاف. انا حاسه بك والله حتى حاسه بك. حاسه بك الله يرحم لك الوالدين. اللي يلاه داخل عرفت الانستغرام على حقيقته وعرفت الناس. شوفي مايا خذيها من عندي. أنا معاك. الناس ولاو تيبغيوك على المتابعين ماشي على الشخصية ديالك. je sais je sais je sais je sais. الناس ولاو تيتابعوك على المتابعين. je sais je sais. هادشي فهمتو. هادشي فهمتو. الناس قد ما عندك ديال المتابعين قد ما كتسوى. نهار يمشيو لك المتابعين ما يعقل عليك شي حد. والله ما يعقل عليك شي حد. للاسف وصلنا لواحد الوقت شحال سويتي في انستغرام، شحال هو كيتبعوك الناس ويطلعوك طلعنا لهم les comptes ما هضروش علينا. انا في راسي شهرناهم ما هضروش علينا، عطيناهم قيمة ما عطاونا قيمة، وقفنا معاهم تخلاو علينا، عاوناهم ماديا ما قالوا حتى زوينة. انا مزاوقه فيك. شوف الناس كيعرفوك في حاجة وانا عرفتك. الناس كيعرفوني الله يخليني الله يحشرني معاهم، عمري ما غنتبدل. ولكن واحد حاجة اخرى ماشي كنقولها باش نسبق فيك، انا je m'en fous راك عارفني كاع ما نطلع كاع ما نهضر. عارفك اختي. تلاقيت بناس في طنجه بلا ما نهضر نقدر نقول الاسماء ولكن ماشي شغلي في الاسماء. والله الناس كيعاودوا شحال وقفتي معاهم في ال confinement ملي تسدات اول مرة تركيا. ما انا وقفت مع انا وقفت مع الناس ما ثلاثة ما اربعة وقفت مع الناس بالفلوس في تركيا حتى تسلك. انا هذه عارفه شي حاجة اخرى. حياتك الشخصية والله ما شغلي ماشي. OK انا وقفت مع الناس ولكن انا ما وقفت معايا حتى شي واحد. je sais هي الدنيا. وما عمري ضريت لكم شي واحد. انا ممكن قلت زلة لسان قلتها في حق الناس اللي من دمي ولحمي اللي هما مجتمع الميم. زلة لسان مشاو قلبوها داروا فيها ما بغاو، غلطت في حقهم وطلبت السماح والحمد لله انهم تقبلوا الاعتذار ديالي وسمحوا لي الله يخليهم ليا. حضرت ليه واحد الحاجة قسما بالله العظيم الا طلعوا رجال على هذوك اللي بالشلاغم. اجي باش نتفقوا انا وياك ونكونوا مفاهمين، وهذه اخر جملة غادي نقولها وغادي نقولها comme il se doit، يعني بالكلمات اللي خاصكم تعرفوا. ولكن غنكمل ال batterie غتمشي ليا ولكن غنكمل معاك. اقسم بالله العلي العظيم وقولوا ما تدخليش الله في هادشي، انا كنحلف الرجولة اللي لقيتها في الزوامل في حياتي كاملة وانا عندي 35 عام ما لقيتهاش في الرجال العاديين. اقسم بالله ما انت وانا عمري ما وقفت عليك ولا طلبتك ولا وقع، كنهضر على ناس اخرين. اقسم بالله لقيت في الخير في les homos، وانا دابا الناس راه كيعرفوني وعارفيني على من كنهضر، ما واحد ما جوج ما ثلاثة. كنقول لك الرجولة ناضيه. هو راه مأنت اكثر مني، انا راه كنبان حداه على القادوس، كنبان حداه الرجولة التامة. اقسم بالله داروا معايا des gestes les homos، surtout في خدمة الليل في القوالب واللي باغي يقولبك والتحرميات، وقفوا معايا وقفات الرجولة اللي عمري ما لقيتها في les hétéros. وهذه اخر حاجة نقولها. والله يعطيكم الستر اللي ما كيعجبوهمش les homos. وانا اخر حاجة غادي نقولها لك هو هادشي اللي شفتو اليوم وداكشي اللي عشتو في confinement جاب لي الدموع في عيني. هادشي عمره ما غيتنسى، عمره ما غيتنسى قسما بالله، عمره ما غيتنسى. عرفتي قلبي طايب، عرفتي شنو قلبي طايب؟ الله يعطيك الصحة. طايب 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 طايب. كنشوف انا عافاك كنعيط لك من بعد انا نهضر انا وياك. وديما ديما تنبغي نعاون صحابي وتنبغي نوقف معاهم. وراه هادشي انا عارفه الناس ما عارفينوش. انا علاش ولكن ماشي مشكل. علاش بقيت معاك ساعة ساعة كنسول عليك، عقلتي الايام كنقول لك دائما كتسولي فيا في الميساجات دائما. بنادم تبعنا دابا غادي دير. والله يعطيكم السر اللي قحبه ما تدخلوش تتبعوها، اللي زامل ما كيعجبكم باش تتبعوه. راه بنادم عنده الحرية يختار l'orientation sexuelle ديالو، ماشي شغلكم. الله يعطيكم السر، ماشي سوقكم في الحرية ديال بنادم. واش شي واحد واش جا صوفيا ولا جا انا دقيت عليكم ودخلت عندكم بزاف قبلوني في حياتكم. حبي انا ما اثرش فيا هاد الناس اللي تيكتبوا لي. لا اللي كانوا مأثر فيك، انا فهمتك اش مأثر فيك وحاسه بك. اثروا فيا صحابي اللي بدلاتهم الوقت وبدلاتهم عدد المتابعين. هادشي معروف. اما هاد الناس مساكن واخا تيسبوا راه غير تيسبوا غير تيضحكوا وماشي حتى من قلبهم، تلقى شي واحد غير طلقها. وراه كنلقى غير دراري 13 14 الله يهديك 13 14 عام كنلقاهم هما اللي داخلين كيسبوا. انا ما نديش على 13 14 ولكن غندير اللي عنده 50 و60 و70 عام. اويلي صوفيا الله يسهل عليك. 13 14 عام راه جات معاه. الله اللي يعطيك. عنده 60 عام اصاحبتي تهضر معاه بداك الاسلوب. الله يعطيك. انا اول وحده غنطلعك في ال social media، وماشي غير انت، وطلعت معاهم حتى هذاك اللي من تطوان، وهذاك اللي من تطوان المغاربة كلهم عرفوه بسبابي. بسبابي عرفوه. ودابا انا كيسب فيا وكيعايرني بالام، تيقول لهم انا عندي امي. ماشي مشكل، زعما انا شنو راه الا ما عنديش امي نحمد الله ونشكره وصافي. دابا انت مدوز هادشي الله يرحمها في هذا النهار. صوفيا انت راك مدوز شي حوايج اللي ربي اللي عالم، هادشي ما خصوش ياثر فيك، c'est pas grave صافي. لا علاش ما ياثرش فيا؟ ياك ما قلت لك انا الضمير ديالي ميت ولا قلبي ميت؟ ما ميت، ولكن ولفنا عندي شعور ولفنا الدق. لا ولفنا الدق. انا شي حاجة طيبة ولات كتجيني غريبة، بنادم طيب بنادم زوين ولات كتجيني واو. هما دابا معايا des amis كنقول او باقي بنادم زوين. انا من les réseaux sociaux راه اكتشفت الحقيقة ديال الوحوش البشريه، بنادم ما كتعرف وما كيعرفك كيادي فيك وباغي يقتلك وباغي يقطعك بالطراف. ولكن انا عمري ما تبدلت. شوفي لا شوف هذه 3 سنين واش تبدلت عليكم؟ شوف انت tu es le même من نهار بنتي انت هو انت. الله يسهل. ياك انا نهار عرفتوني نهار عرفتوني كان عقل كان سناب كلشي عرفك انت هو. لا سناب شنو كان عندي ولا شيء، كان راس مالي هو سليبي. معليش معليش تعطيك غير مثال، تعطيك غير مثال. ربي رزقني وربي نعم عليا والحمد لله، وليت راني في مرتبه كبيرة، ولكن ما تغيرتش. شوفوا ما عمري شديت التليفون وقلت لكم عندي هذه، عندي هنا، عندي هنا، عندي هنا، عندي هنا. صوفيا شنو عندي؟ راه اخريتها غندخل طواليت نخرا. صوفيا يقدروا يقولوا اي حاجة الا شي نهار تغيرتي. يقدروا المغاربة يقولوا عليك اي حاجة بغاو الا انك شي نهار غيرتي طريقتك د الهضرة ولا غيرتي الفيسا ولا تبدلت عليك شي حاجة. donne-moi le chargeur le fil. وانا كنقولها لهم من هذا المنبر، شو هاد الناس 20,000 اللي متابعيني، انا عمري غنتبدل. شتي المخير اللي دق باب داري غير عمرك ما سديتي باب دارك. كنقول لك انا كنعرف الناس ما كتعرف ما والو، عيطوا لك ووقفتي الوقفة ديال الناس الحرار اللي ما يوقفوش الرجال باش. واش شمكاره ياك في الزنقة ولاد بلادي جاو تركيا شمكاره، ودخلتهم لداري وكلتهم في التفصيل وكليت معاهم باش ما نحسسهمش بانهم حاله يرثى لها. انا هادشي في راسي. انا باش نتايا تقول لي فلان وفلان وتهضر لي ب les marques وتهضر لي بهادي، les marques حبي الا بغيتهم غنمشي نعطي زكوي، غنركب في احسن طيارة، غنمشي لاحسن اوتيل، غنمشي لاحسن بلاد، وغندير احسن shopping، غير الثقبه ديالي. وغير على هاد الضحكة اللي ضحكتي دابا صافي انا غادي نقطع. بارك عليك. يلا سير حتى انا غنمشي نعس. ورحمة الميمه اسمعني، ورحمة الميمه قطع ال live وسير تنعس ونعس الشيطان. انا مزاوقه فيك. الله يرحمك. bien sûr غنمشي نعس، ما يمكنش مازال غتزيد نهضر. سالينا ما نقدرش. الا عزيزه عليك نعس الشيطان صافي انا مزاوقه. داكشي اللي غادي ندير. الا عزيزه عليك شوية بارك. انا غادي نمشي نعس. يلا صافي حسن بعد نهضروا انا وياك. الله يعاونك. يلا حبيبتي تصبحي على خير. تصبحي على خير.